guys، j'espère que راكم بخير وعلى خير. مرحبا بكم في فيديو جديده. في فيديو اليوم ان شاء الله رايحة نبارطاجي معكم mes derniers achats concernant les accessoires، يعني رايحة نبارطاجي معكم القديم وجديد، la collection تاعي كامل تاع les accessoires حنبارطاجيها معكم. هذا اكثر عام شريت فيه les accessoires، دراهمي كامل راحوا فيهم. وقلت في الفيديو تاع اليوم نمد لكم quelques idées واش كاين في le marché، واش لازم تشرو واش ما لازمش تشرو و voilà. So قبل ما نبداو la vidéo حبيت نقول لكم ما تنساوش تخلوا لي j'aime، ولا كانت la première fois تشوفوا la vidéo تاعي ديروا لي abonner واكتيفيو les notifications باش يلحقكم. So قبل ما نبدا حبيت نقول لكم عفسه très importante concernant زعما كي عفسه تخرج جديدة، que ce soit في les accessoires ولا في اللبسه ولا في اي حاجة. اول شيء لازم ترضيو ذاتكم، يعني مهما كانت الحاجة à la mode وما تعجبكش ما تسيفيش على روحك تلبسيها. ولا زعما انت عندك des accessoires déjà في الدار، ولا نقولوا عفسه قديمة تقولي ما نلبسهاش parce que ماشي à la mode و c'est plus la mode. حبيت نقول لك بلي انت هذيك العفسة قادرة ترجعيها شغل tendance، انت تكوني ال brand تاع نفسك، يعني ماشي لازم تكون هذيك العفسة راهي tendance ولا فهمتي. Donc حبيت نقول لك que ce soit كانوا عندك des accessoires في ال noir، في ال doré، في argenté، تشوفيهم باللي قدم بصح انت تحبيهم لبسيهم، genre tu t'en fiches des gens، parce que هذيك العفسة هي اللي capable تولي. يعني شوفوا اي حاجة راهي تخرج دركا رانا نشوفوا فيها toujours، زعما كي نلقى روحي نحوس عليها تقولي ماما هذه بنتي كانت زمان، شغل كنا نلبسوها زمان. راكم شايفين genre que ce soit هادوك les foulards اللي راهم يديروهم في الشعر، ولا les lunettes، ولا اي حاجة رانا نديرو فيها دركا. كيما انا دوكا نحب واحد les bagues، دوك نخلي لكم هكذا شغل تشوفوهم. راني خارجه باش نشريهم دوكا كي نكمل la vidéo، اني خارجه باش نشري هاد les bagues. قالت لي تاني كانوا زمان ولا تاني نتوما تشفاو كنا نلبسوهم بكري، ودوكا راهم tendance. Enfin كاين des gens يحبهم وكاين اللي راح ما راحش يحبهم. So girls، في فيديو اليوم ان شاء الله راح نبارطاجي معكم quelques trucs كيفاش تسقموا les accessoires تاعكم وكيفاش ترونجيوهم. So let's go. الحاجة اللي نوصيكم بها كي تكونوا رايحين تشرو les accessoires هي انكم تشرو، surtout كما كنتوش تشرو زعما بزاف، ماشي من النوع اللي تشري بزاف les accessoires، جو خطره في الزمان تشري l'acier. يعني كاين بزاف بنات اللي ما يعرفوش c'est quoi l'acier، يعني هو الحاجة اللي ما تحولش، يعني une matière inoxydable ما تحولش، كيما هادو اللي نلبسهم انا tous les jours. شتو يدي مازالها كحلوشه في وجهي parce que نستحفظ به قاعد ابيض، enfin بيض شوية بصح يدي مازالها كحلوشه، donc مازالني bronzée ما حبيتش كامل تبيض. المهم قلت لكم كيما هادو نلبسوهم دائما باش كي تقيسوهم بالماء ما تحولكمش وما تبقاش يدكم خضرة ولا جو هذيك la couleur تاع كي تحل la matière. Donc تشرو l'acier، genre ما كاش différence بزاف، هي bien sûr راح يكون غالي على ال fantaisie normal، mais ما كاش différence كبيرة surtout في les bagues وكاع سماك تزيدي زعما هذيك 20000 ولا 30000 باش تجيبي عفسه مليحة وتشد لك دائما. كيما انا هاد les bagues عندهم ça fait 3 ans ندير بهم كلش، نسيق بهم، je fais tout. و par exemple هادية هاد je sais pas après نوريها لكم bien. هاد ال gourmette عمت بها الصيف كامل، الصيف كاع وانا نعم بها ما حالت ما والو. شوفوا قعدت la même، عندي même سنتله تاعها ودوك نوريها لكم. d'ailleurs شوفوا في la fin تاع la vidéo نوري لكم كلش parce que هكا ما يبانوش مع l'éclairage وكاع. Donc هاي ليك السنتله تاعها، هاي ليك هادي كنت حنوريها لكم comme un rangement. Genre انا كنت حنكومونديها عند واحد، mais genre انا كنت خدامه في les accessoires، donc عطاها لي هذاك اللي كنت نخدم عنده، mais كنت حنشريها enfin، mais عطاها لي وكنت حنكومونديها ليه. سمك تقدروا تدو مع باش ما عنديش ال contact هذا باش نخليه لكم، تقدروا زعما تدخلوا واحد يبيع les accessoires ولا تدو un contact تاع واحد يدي يخدم هكذا، parce que تلقاو عنده كيما هادوما، هضرت تلفت لي، تلقاو عنده كيما هادوما. So تقدروا تدو ال contact واللي يخدموا، ولا تعرفوا des gens يخدموا هكذا، ولا لقيت من بعد كي نكون montée في la vidéo نحط لكم في ال box لتحت. Sinon هادو كاع ومن بعد نوريه لكم في la fin تاع la vidéo. وهادو تاني انا نشريهم في l'acier، هادو l'acier تاني ما يحولش، تقدري تعمي به سيداتي، تقدري كاين بزاف اللي parce que انا كي خدمت في les accessoires كانوا يجوني بنات كنقول لهم l'acier ما يعرفوش c'est quoi. Donc هذه هي اللي نهضر فيها ونعاود، l'acier ما يحولش. Par contre شريت quelques trucs يحولوا parce que بزاف شابين وما كاش في l'acier، كيما هاد la bague هادي، شوفوا شو تاع بابيون بزاف شابه، شوفوا. هادي تحول، بصح نلبسها de temps en temps هكا، خطره في الزمان ولا شغل كي يكون عندي occasion ولا عفسه هكذا، ما نلبسهاش دائما. وهادي تانيك، شوفوا هاد la bague، هادي بزاف شابه وتحول، بصح هادي تان mais نلبسهم ماشي دائما. كاينه هادي ف l'acier argenté، genre كاين l'acier وكاين l'acier argenté و doré، genre كيما تحبوا، بزاف شابه. وهاد la bague دوك نخليكم تشوفوها très bien. زعما شريتها parce que انا ماشي مخطوبه وماشي مزوجه، donc قلت نلبسها خطات في الزمان باش نتشهى، باش نزوخ شوية على روحي، شغل زعما نحسن نلعبها، زعما ندير روحي متزوجة وكاع. وكاينه هاد la bague بزاف شابه تانيك، شوفوا بزاف شابه، la couleur تاعها تهبل. وهذا ما كانوش عندي des bagues، donc نصوتيو لحاجة واحدة اخرى. سلام، راني عاود جيت بدلت هنا les trucs parce que طاح لي التليفون كنت نصور به. donc نوريلكم تاني qu'il y a des montres، il y a des montres en acier، كاين بزاف ما يعرفوش. تاني la fois passée رحت عند واحد يبيع، قلت له est-ce que عندك باش نشري ساعة جديده، قلت له est-ce que عندك des montres en acier؟ قال لي est-ce que كاين، parce que ما على بالوش. هذا كاين تاني اللي يبيعوا ما على بالهمش بلي كاين des montres en acier. voilà، هادي نوريها لكم تاني، نوريها لكم في la fin. هادي en acier بزاف شابه، en acier ما تحولش، ما تحولش، ناكد لكم على ما تحولش، parce que c'est bien تشرو à petit prix حاجة ما تحولش كيما هادي. بصح ماشي كاين، enfin tout dépend ال budget تاعكم. انا ما نحبش نقول عفسه زعما هادي ماشي غاليه، و y a des gens شغل يتخلعوا لو كان نقول ال prix، parce que كل واحد ال budget تاعو، على بالي، je comprends. donc هادي شريتها 3200 هكذاك، بصح ساعدني فيها، mais c'est bien pour une montre ما تحولش. وكاينه هاد le truc تانيك حبيت نوريه لكم، زعما هاد les boîtes لو كان تلاقيتو بهم، كان تلاقاو بهم، c'est bien تستفوا فيهم les bagues تاعكم ولا les accessoires. شوفوا كاين تحطوا les bagues لداخل والاكسسوارز. واش حنوريكم تاع نصبروا. كاين sinon كاين تانيك ال plaqueur. ال plaqueur هو لازم تيفيتيلو الماء، لا لا normal، تيفيتيلو ال parfum. So كنا نهضروا على ال plaqueur، درابت لي الحالة هنا كاع، واش راني كنت نصوروا كاع رابت الحاله، معليش. قلت لكم شريت هادي من ال plaqueur، هادي تقدر تلبس comme une chevillère ولا gourmette، voilà. وشريت هادي من plaqueur، هادي je sais pas est-ce que راهي تبان l'éclairage وكاع. قلت لكم تكملوا في la fin تاع la vidéo نحط لكم واش شريت كامل، واش عندي واش ما عنديش، ونحط لكم les prix. Sinon كاينه هادي، كاينه هاد la montre ثاني كلاني لبستها دركا، الاضاءة ما خلاتكم تشوفوا والو، ما خلاتني نبين والو. Anyway، هادي ماشي acier، بصح ماشي l'acier، بصح شدت لي وقستها plusieurs fois بالما، mais شدت très bien. دوكا رايحة نبارطاجي معكم وين تقدروا تلقاو وين انا شريت déjà. Donc نخلي لكم الانستغرام تاع اللي موفا نشري عنده هنايا، ونخلي لكم les numéros تاع ثانيك في la barre تحتها في ال box. وكاين واحد اخر ديكوفريتو غير كيما يبيع très bien تان moins cher، جاي في Meissonnier واسمو Mer et Soleil normalement هكذا. Donc نخلي لكم تانيك le lien تاعو في تاع الانستغرام لتحت في le box، ودوك نخلي لكم الانستغرام تاعو هنا باش تشوفوا، تقدروا تدخلوا وتضربوا طلا وباش تعرفوا très bien وين جاي. سقسوهم، انا ما نعرفش نشرح وين جاي exactement. So guys، هنا خليكم تروحوا تشوفوا la suite اللي خليت لكم فيها les prix و quelques achats ما كنتش وريتهم درك. الفوق.